السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الواحد طبعا زعلان عشان النادي الأهلي، لأن النادي العريق اللي الواحد بيشجعه بدمه. ما علينا، طول عمرك يا أهلي وأنت من أهلي. والله العظيم 3 أشجعه بروحي. بحضر مطوشة وكنت مطلع كارنيه استاد القاهرة عشان أحضر له على طول، لأنه نادي عريق، نادي ما يتسابش، نادي قرن. المهم ما علينا، ومحدش يزعل وخلوه على الله. وياما راحت من الأسود غزلان، ياما راحت من الأسود غزلان، بس خلوها على الله الجايات أكتر. نستهل الحلقة ببسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، وأشهد أن سيدنا النبي محمد رسول الله. أما بعد، الحلقة النهاردة اسمها ضد الطبيعة. ضد الطبيعة، عايزة فجرة يفهموها. أخطاء بنقع فيها ضد الطبيعة، بنقع فيها طبعا مع قنصلية الحمام، عالم الحمام، أبرقة الحمام، كل ما يتعلق بالحمام بنعمل معاه حاجات ضد الطبيعة. بنعمل مع الحمام حاجات اسمها ضد الطبيعة. دايما واحد يقول لك ايه، انت ايه يا اخي ماشي ضد الناس، ماشي عكسها. بنسمع كلمة ضد، محدش فينا ما يفهمش يعني ايه ضد. ايه هو اللي ضد الطبيعة؟ معاملتك مع الحمام ضد طبيعة عيشته هو اللي هو بيحب يعيشها. طيب الحمام بيحب يعيش ايه؟ بيحب يعيش حر طليق. وفي نوع حمام يحب يعيش ايه؟ محبوس، لانه لا يقوى على الطيران. وفي نوع حمام يحب يعيش ايه؟ مزارع، تبص تلاقيه غيطان، كهوف، جبال، بيوت، عمارات، تكييفات، اخرام، حيطف، مداين، جوامع، مداين، كنايس. تمام؟ فاحنا يا جماعة عاملين عريضة دعوة صغنططة بقول لك فيها ايه؟ قدرة الحمام على الحبسة. الحبسة اللي هي بالنسبة لفرد الحمام ضد الطبيعة. قدرته، في نوع تعرف تحبسه وتفرخه ويجيب لك فرخ ويتأقلم من جواه على ايه؟ على الحبسة دي. يتأقلم من جواه على الحبسة، وسبحان الله يتقاصر ويجيب لك فرخ ويهوي نفسه في قلب القفص يعني بيعمل كل حاجة جوه القفص، عايش حياة كاملة جوه القفص، وشايل من دماغه حكاية ان هو يطير خالص. وفي فرد حمام ما ينفعش يطير، اللي هو ده ما ينفعش يطير خالص. فتلاقيه جوه القفص، جوه العين، بنتيته بيكسرها جوه، بياكل جوه، بيعمل الكاكا جوه، بيشرب ميه جوه، بيتجوز جوه، بيضربها جوه، بيتبيت جوه، بيفرخه جوه. فاهم؟ كل حاجة اتأقلم فرد الحمام فيها على جوه. ماشي. في نوع بقى يا باشا ما عندهوش قدرة الأقلمة ان هو يتحبس، يحب يبقى طليق حر، بس ليه قفص، يكسر بره، ياكل بره او جوه مش فارق، يشرب بره او جوه مش فارق، لكن يحب يبقى من السور للقفص، من القفص للسور. ده عكس تماما اللي هو متأقلم على عيشته جوه في اللومان يا عيني، وبيتجوز ومخلف في اللومان، وبيعمل الخطيئة بالحركة البطيئة مع البنوتة في اللومان، وبيخلف في اللومان، ويشرب ويخري في اللومان، كل حاجة في اللومان. تقول له اخرج يقول لك ما اعرفش اخرج. وفي نوع تاني ما يحبش اللومان، لازم اللومان يبقى مفتوح، لازم العين تبقى مفتوحة، يقوم هو يخرج هو وانتيته يعملوا الخطيئة بره، ويخلف في اي حتة مش فارقة. المهم يعني في حمام يعمل البدع بره لكن يرجع لقفصه.
ما ينفعش يتحبس، لانه مش هينتج وهو محبوس. ده عكس الاولاني، حمام بينتج وهو محبوس، حمام لا ينتج وهو محبوس. النوع الثالث هو اخطر انواع الحمام اللي انا بمارس معاه عنوان الحلقة، ضد الطبيعة. النوع الثالث اللي هو ضد الطبيعة. ليه طبيعة لو انا عملته ضدها بيحصل له حاجة واحدة بس، معرفش غيرها ولا هو يعرف غيرها، بيموت. يا سمسم والله العظيم 3 بيموت. ازاي؟ اقول لك ان انت لو حبسته بيزعل ويقطع اكل ويقطع شرب ويموت، ويزعل وتبص تلاقي تكتيفة جناحه خلته لو خرج من بره القفص وحب يطير اكتع. حطه على ايدك هيقع على الارض، حطه على ايدك هيقع على الارض، لان انت عملت له فاصل في جميع عظام جناحه، ما بقاش قادر يتأقلم او قادر يستهوى او قادر يعمل اي حاجة. علشان كده بنقول للناس اللي بتفرخ حمام الطبقة الاولى، اللي بتفرخ حمام وبياكل ويشرب ويعمل كل حاجة جوه، نقول له خرجه يوميا ولو 10 دقايق، ربع ساعة، 15 دقيقة يوميا. أول ما هيخرج هتحس بظلمك ليه، هتحس بظلمك ليه. أول حاجة هيعملها يا بني آدم، الحرية حلوة، هيرفرف. أنا أقدر دلوقتي حابس فرد حمام، أقدر دلوقتي أجيبه لكم وأفضل كاتمه في إيدي ماسكه، هوريكوا أول ما بيتحط على إيدي بيحصل له إيه. هو ما بيطيرش بصراحة، بيقف على إيدي هيرفرف، هيرفرف. يبقى أنت هوي جناح فرد الحمام عشان خاطر فردة الجناح في الهواء بتعني فردة عضلاته، جري الدم فيها. بيمسكوا البيبي، يمسكوه من رجليه لما بيخرج من رحم الأم، تمام؟ بيمسكوه. إيه ده؟ ثواني يا جماعة، إيه اللي حاصل ده؟ إعلانات بتيجي على الفاضي. بيمسكوا البيبي رجله فوق راسه تحت عشان يجروا الدم. فالفرد بيجري دمه ازاي؟ بيجري دمه بتنشيط جسمه ووقوفه على رجليه، على عصب رجليه، وتهوية الجناح زي النسور. هي دي القصة اللي كنت عايز احكيها لكم. ما تبقاش واقف في زور الفرد وانت ضد طبيعته هو. شوف هو ايه ومتأقلم على ايه. احنا ساعات بنشتري حمام ما بيصحش عندنا، ما بيصحش يعني ما بياكلش ما بيشربش، في النهاية بيموت. في النهاية يعني بنشتري حمام، بنشتري قص عشان نفرخه واحنا عايزينه يتفرخ، فما نعرفش ان هو محبوس او مش محبوس، ما بنسألش. احنا بندفع فلوسنا وننور فانوسنا، وندفع فلوسنا نجيب القص نروح بيه نحبسه. بعد ما نحبسه طاجن ومسقه ومعلف وعايزينه يبيد، ما يبيدش. الله، ده الواد حالف بالطلاق من امه ان الفرد القص بيبيد وموريني عياله. ها، ما هو يا باشا عشان انت اصلك ما قلتلوش ايه، كنت معيشه فين؟ ارضاوي سلكاوي سايب بايت نايم شاخخ قايم، ما بتسألش. انت من جهلك بتروح. على فكرة هو مش جهل، هو بيسهى عليك تسأل في السوق. ها، ده هتنشه؟ طب ما تنطق قول له طاير فين؟ يقول لك طاير في السنبلاوين، طاير في الجيزة، وانت من الجيزة، يبقى خطوتين وهيمشي. يبقى في نوع يتعامل معاه عشان نعرف نطيره. قايم فين ده؟ منشوش فين ده؟ ماشي؟ غيته فين ده؟ يقول لك يا باشا ده في كذا كذا، يا باشا ده في كذا كذا، يا باشا ده في هنا، يا باشا ده في هنا. تبقى فاهم الدنيا ماشيه ازاي، ما تبقاش ايه، ما تبقاش متجلون وبتشتري وخلاص. احنا بنسأل للآن. القص الحمر غزار دول للبيع. افهم بقى، اتعلم من البريمو بقى، افهم. دخلت على واحد، السلام عليكم يابا. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. القص الحمر ده للبيع. طب هات وريني كده النتايه.
ما اقولوش بقى هات دي هات ده، دي النتايه، مش هرسم عليه. انا عارف النتايه وعارف الذكر. هات لي كده النتايه، لا القص على بعضه، هات يابا انا عايز القص. بشوفهم، ادي النتايه، جسها اشوفها، جناحها بيتفرد ولا مجدول. مجدول يعني متكتف، متكتف يبقى من حبسه، من كسره، من ضربه، من خبطه، من وقعه، اسمه مجدول. مجدول متكتف، لو سبتها مش هتطير، حطها له على بق القفص مش هتطير. اسمها ايه؟ جناحها مجدول. وتمسكها من العصعوصه بتاعت الرقاص، طرف الديل من ورا، تقبض عليها مع اللحمه، لحمه العصعوصه اسمها الرقاص بتاعت الديل، وتخليها تهوي نفسها. تكتيفه بتبان، التهويه المسطره بتبان اللي بتطرقع، وتشوف الذكر. يلا يا باشا ابنك وسميه. يقول لك لا قول انت يا باشا، لو قلت كلمه مش هتعجبك انا عايز اخدهم ب 70 جنيه، انت عايز فيهم كام؟ تمام؟ لما تقول 70 تبقى انت قربت المسافه، لانه مش هيبقى واو، مش هيقول لك على اسعار من الكهرباء يعني. ممكن يقول لك 150، يبقى برضه احنا ايه؟ طلعنا منه الكلمه اللي هو ما كانش راضي يقولها، فرزعناه كلمه ما هياش ايه؟ معابه شويه. هو في حاجه ب 70؟ في قص حمر ب 70 يابا؟ ما انا قلت كده، انت بقى ايه؟ ابنك وسميه، عايز ايه؟ لا يابا دول اخرهم 120. طب ما احنا مقربين المسافات، هديك 90 جنيه نهايه ناهيه. وانت قبل ما تمشي كده لو عاجبينك خدت المياه قبل ما اتكل على الله عشان مش هرجع، يقول لك خلاص يا ابو الكباتن. تمام؟ لو قافش فيهم قوي خدهم بال 120. لو هو قافش وهيسيبك تولع بجاز وتمشي وهم حلوين، خدهم بال 120. بس بص شوف فرد الحمام، ينفع يتربى عندك؟ ينفع. من ناحيه ايه بقى؟ قبل ما تاخدهم، محبوسين دول نجم ولا طايرين؟ لا دول فرخ سلاكه. يعني محبوسين جوه السلاكه، يعني جوه السلاكه ومحبوسين، ولا القفص مفتوح وطايرين عشان انت خايف عليهم لحسن حمام يخش يضربهم؟ يقول لك لا يابا هم جوه السلاكه ومفتوح عليهم. مفتوح عليهم يبقى انت سيادتك لازم تحطهم في سلاكه ومفتوح عليهم. واضحه لك الرؤيه؟ لازم تحطهم في سلاكه ومفتوح عليهم، او في مكان ومفتوح عليهم. ليه؟ لانك لو حبستهم مش هينتجوا، و70% منهم ما بينتجوش، لان هم عايزين يتكيفوا على نفس وضعهم اللي كانوا فيه، نفس وضعهم اللي كانوا فيه. فانت اسال وفك لسانك. النهارده انا فصلت انتهى صفيه شوكتها مكسوره، لقيت شوكتها مكسوره، فبقول له يا خساره الحلو ما يكملش. قال لي ليه بس يا بيرجو؟ قلت له متنيله على امها. قال لي دي على كده وعامله 400 جنيه. قلت له لا على كده ولا على السيده، على كده وعلى كده ايه؟ احنا هنجلون بعض ولا ايه؟ لا الصياعه بتاعتي تطلع. اوعى اوعى تهزني بكلمتين ما لهمش لازمه. ان تلاقي عظمتها مكسوره انت داخل بقى تشق دماغ واحد بيها، ماشي، لكن مش انا. قال لي لا وانا يعني انت تلميذ؟ فبنضحك على بعض وبنجلون بعض بالكلام، وهم فاهمين التيت والشريط والحوارات، وان انا عبده القديم معاهم في الصياعه والركبه المنكحته، فما ينفعش ايه نصيع على بعض. نازل بنتها شوكتها مكسوره بتقول 400 جنيه، بتسمعني البقين عشان خاطر لو يمكن اتكعبل، يمكن اتضايقر فيها، يمكن احسس وادعبس واقول هي دي خلاص اللي لازماني هاخدها ادبسها لواحد. ما فاكرين بقى ان لسه الواحد مش شرمط زي الاول ويقدر يجيب ويلطع في وش الناس. كلام فاضي عشان يدعي علينا ندهس ولا نموت. فاهم؟ فهو فهم. فبقول له 400 تقيله قوي على فردة حمامه شوكتها مكسوره. قال لي يا عم اي دقن يقع فيها. الكلمه دي بلغتنا احنا اي دقن يعني اي ليفه، مش توفيق الدقن. اي دقن يعني اي ليفه، اي بني ادم يقع فيها. قال لي يا عم اي دقن يقع فيها. دقن اللي هو ايه؟ ما بيحسسش، بيمسك فرد الحمام يعمل كده، يعمل الجناح التاني كده، يبص في وشها وهو مش فاهم هو بيبص ليه، يبص الناحيه التانيه وهو مش فاهم، ينفخ ريشها وهو مش عارف هو بيطير منها الاكلان ولا الامز. وبعد كده يقول له بكام دي؟ وهو ممكن تطير منه وهو ماسكها. يقول له دي عايز فيها 300. يقول له 200 ونص، هديك فيها ربع جنيه كبير، 250. يقول له بس لو ما كنتش، لا هم ال 300. طب زود شويه. هو اخري والله. تمام اخري عليه وعلى اللي جابه. يقوم ايه سيادتك واخد الفرده. التاني يقول له طب خلاص ماشي، ياخد الفرده منه، يقوم داككها مع حمامتين اتنين، تلاقيه جايب 4 5 حمامات ب1000 ونص. ليه؟ ما قلبش، ما شافش الجناحات، ما شافش الوش، ما ركزش في العظمه. انت بتشوف شويه حاجات فيها في لحظات،
فهي الاحترافيه انك تبص في العين لا يكون نن العين خربان اعمى، تبص كده تضرب كده تضرب كده، تبص تلاقي الفرد لما يعمل كده يبقى بيشوف من هنا، لما يعمل كده يبقى بيشوف من هنا، تقرمه كده من وسطه تبص تلاقيه هز نفسه، ترقص ديله يبقى تمام، تفرد جناحه ويتفرد يبقى تمام، ما بيتفردش يبقى مش تمام. هو عيب واحد بس بيظهر لك اثناء تقليبك لفرد الحمام، بيقلل من سعره وانت وراحتك يا تشتريه عشان يفرخ حتى في قلب الارضيه لو سايب عند مكسح، يا ما تشتروش من اساسه وما تعكش نفسك. اوعى تقع في حمام وتقول اما عالجه وعليه باراميكس الباراميكس والروشه واللي الحاجات المنيله دي والسالمونيلا. اوعى تجيب حمام مهزوز وعقده فيه والحوارات دي وتقول اما عالجه او نتايه بتفرخ وهي عقده، والله عقده فيها وبتفرخ، مالناش دعوه بالكلام ده ماشي. وما نبقاش ضد طبيعه الحمام. اسال بلسانك زي ما البريمو كده بيسال وبيعلمك تسال. ما تشتريش من غير ما تسال خالص. اوعى في حياتك تشتري حمام من غير ما تسال. توقع الكلمه دي، ولو نسيتها اتدرب على اللي بعده، ولو نسيتها على اللي بعده، ولو نسيتها على لما في يوم تبقى حلقه في ودنك ابقى انا اساسها. احط لك حلقه في ودن امك ابقى انا اساسها. ايه هي؟ اسال. الصفيه دي بكام؟ ب 10000 جنيه. جابت عندك دي قبل كده؟ ما يهزنيش السعر. اوعى السعر يهزك، اوعى السعر يهزك خالص. خش عند الجن قول له انت جن. السعر ما يهزكش. بص بقول لك ايه، مش هياخدك يعمل معاك الخطيئه. الجن تقف قدامه لو هو حاطط حمام في سلاكه عنبر ولا يهمك. احنا كنا بنقف نكلم شنبات. بكام الصفيه دي؟ يقول لي ب 100 جنيه. عارف ال 100 جنيه يعني الموظف ما بياخدهاش. اوف، قعدك 3 اشهر تصرف فيها ورب العزه ما بهزر. اللي بنى بقرش ساغ، وكيلو بطاطس كان بشيلن، مش عارفه البطيخايه بجنيه ونص. انت فاهم الكلام؟ يعني كانت الحياه حلوه ف 100 جنيه رعب. يقول لي الصفي ليك انت ب 100 جنيه. ليه انا بس عشان خاطر ايه مشهور وكنت عيل 13 14 سنه. ليك يا بيرجو ب 100 جنيه. اقول له طاير فين؟ ما هزنيش السعر. 100 جنيه لا، وقف عنده واصيط وازرط له شويه عشان خاطر السعر. هو فرد الحمام وضعه ايه؟ طاير فين؟ منشوشه فين دي؟ لا ما حدش بينش، دي فرخ سلكه بتاعت فلان الفلاني. جابت عنده قبل كده؟ يا راجل. جابت كام عش؟ والله ما اعرف يا اخرها، يعني ممكن تقول جابت عشين ممكن ولا اونطه، وانا بتكلم ببص لها. ما الاقدمين قالوا لي كده. سايره وانت ماسك الحاجه بتفتشها. اتساير معاه وانت ماسك الحاجه بتفتشها. طايره فين دي يا نجم؟ او مثلا الدكر ده طاير فين ده يا نجم؟ يقول لك لا والله. وقايم على كده زي القمشه. سبحان الله، ده حتى جناحه متكتف كده. لا بس يعني قايم. يقول لك حديد يابا. قول له ما شاء الله الله اكبر، وتبص على عينيه كده وتضيع وقتك وتبص على جسمه كده. لا جسمه حلو، انتوا مشبعين الحمام بالصلاه على النبي والدنيا حلوه. لا فرد حمام يسوى فلوس. ايه كنت قلت لي كام؟ 150 الاحمر غزاره ابو دبوس ده 150. ايه يا معلم في ايه؟ وانا ماسك كيلو لحمه في ايدي؟ ده فرد حمام بريش، يعني ممكن ننشه يتضرب وما نضمنش. يمكن يكون نص كلامك طياره يا معلم والفرد يكون يطلع منشه مشنه. يقول لك لا والله ده قايم زي القمشه مع الحمام. قايم ايه يعني؟ مفتوح له تمام التمام وطاير في الاولى زي الحديد. يقول لك اوعى يكون حيتي لا ازعل. يقول لك لا. طب يابا هديك فيه 70 جنيه الفرد ده. انا اقول لك 150 تقول لي 70. بقول لك ايه، الريال يتعب يا جدعان، الريال يتعب. يعني ايه لما تزود بالريال؟ شكرا. قول له هو 90 جنيه في فرد الحمام ده، هتلاقيه قال لك امين. بس انت اديله البطء وحسسه ان انت ماشي. صدر له نفيسه الخبيثه. صدر له الشلته بتاعتك وحسسه ان انت اتدورت واتعورت وماشي. هيقول لك ايه؟ خلاص يا زميلي تعدوا له بقى. ساعات الشباب تزق بعض كده، خلص بقى عشان نمشي مش عارفه، فتشتري حمام. النهارده واحد صاحبي بايع فرد حمام ب 70 جنيه مراس الابيض مقفوله، ناقص بوزه يخش في صدره، نتايه طلقه
ب70 جنيه. صدف زغلولة، صدف. وعزة جلال الله في سماه، صدف. معايا فلوس ولو كنت عايز اجيبها كنت يعني هبص له بس اقول له كنف لي دي، كنف لي يعني شيل دي، خد ال70 بتاعتك. صدف والله صدف، انما خارجه من دماغي ان واحد يعني دينتايه وايه بقى بتاكل زي الطلقه وتنفع تطير. فدي على شهر 12 تكون بدأت ترمي وتفك فريش، فعلى شهر 2 تبقى انتايه زي الطلقه، شهر 5 تشتغل نتايه مرسلايه زي الطلقه، عين سواد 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 متداري. ففي لقط، اللهم صل على النبي. فانا عايزك ما تبقاش في النهايه ضد طبيعه الحمام. شوفوا هو عايز ايه وانت اعمله له. حمام بيقعد في قفاص عشان يفرخ وبيفرخ، يبقى ده بيقعد في قفاص. حمام مش عايز يفرخ بالرغم من انه في قفاص، ركز، يبقى عايز قفصه يبقى مفتوح، يبقى عايز سلاكه، ماشي، عشان ينتج لك. حمام بيتشنج جوه القفص وبيتنطط قدامك وعامل زي الطلقه وتبص تلاقيه بيتشنج، يبقى مش بتاع اقفاص اساسا. اديني قلت اللهم فاشهد. الامبراطوريه بتمسي عليكم النهارده، محدش يزعل. الاهلي حديد وخلوها على الله، الاهلي حديد وخلوها على الله. والزمالك ولاد عمنا برضو ما فيش لا بوابين ولا خرا، عشان خاطر الالفاظ دي ما بحبهاش. الزمالك زمالك والاهلي اهلي، والزمالك فوق الجميع والاهلي فوق الجميع، والروح الحلوه حلوه. واحنا ما عندناش بصراحه ناديين اشد من الاهلي والزمالك والزمالك والاهلي، فخلوها على الله. اعرف حمامك، اعرف حمامك وما تبقاش ضد طبيعته. بيفرخ في قفص يبقى هو بيفرخ في عين مقفوله. ما بيفرخش يبقى هو بيحب العين مفتوحه، يبقى تشوف له اوضه فيها عين مفتوحه. بيتجنن جوه يبقى اساسا ما بيحبش اقفاص ولا عيون. حطه في الاوضه كده وهو تلاقيه باد على الارض، باد في السقف، باد فوق لندا، باد فوق اي حاجه. اوعى تبقى ضد طبيعه الحمام وخليها على الله، واللي فيه الخير يقدمه ربنا. والحلقه الجايه اشرس مندي. وطبعا انا بتكلم بالرغم من هزيمه الاهلي النهارده، ما كنتش عايز اتكلم، واخويا محمد علي قال لي هتعمل حلقه النهارده، قلت له لا انا ماليش نفس. ففجاه نفسي اتفتحت وقلت اما اقول لكم على حلقه اسمها ضد طبيعه الحمام، عشان خاطر كل يفيد ويستفاد. لما بنزل السوق عشان خاطر اعمل لكم شويه حلقات، انا ما بقصدش ال20 ثانيه وال30 ثانيه بتوع الحلقه دول ان انا استهون بيكم او اوريكم اطول دقايق ممكنه من السوق. انا ما يهمنيش اقعد افرجك السوق بحذافيره، انا يهمني القط لقطات واوريك منها ايه اللي بيتم بسرعه في عمليه البيع والشراء، ورفض الناس، رفض المشتري كلمه البايع اثناء ايه معرفته السعر. يعني بلقط 20 ثانيه ممكن اديها لك. هي ايه ال20 ثانيه؟ هي بكام ده يا برنس؟ ب200. ليه يا عم ب200؟ ايه؟ لا خد حمامك اصورها دي عشان اعرفك سعر الحمر بكام، الكشكات بكام، مش عارفه ايه بكام، الحكايه والروايه. بس لايف يتم الحاجات دي قدامك، وقريبا ان شاء الله هنطلع غيات. يلا انعمنا عليكم بالموضوع، وخلوها على الله يا جدعان، واللي فيه الخير يقدمه ربنا، وان شاء الله مع بعض مش بعيد. وان شاء الله هنعمل كل حاجه واللي فيه الخير يقدمه ربنا، وهنقول لكم على كل حاجه. وسياسيا دوليا احنا مع بعض ومش هنروح من بعض في اي حته. شكرا لحسن الاستماع. كان معكم بيرجو تيرمس من الجماليه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.